بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، له دعوة الحق. وقلنا له إما أن يعود الضمير إلى الله، وكأن الله دعا الخلق إلى كلمة الحق وهي لا إله إلا الله، لأنه شهد بها لنفسه شهادة الذات للذات. شهد الله أنه لا إله إلا هو، وشهدت بها الملائكة شهادة المشهد، وشهد بها أولو العلم شهادة الاستدلال. تلك هي دعوة الحق. فحين يدعو الله أن نؤمن بإله واحد، تلك دعوة الحق. أو له أي للإنسان دعوة الحق. يعني إيه؟ كل الإنسان يدعو يدل على أن أمرا خرج عن نطاق أسبابه، فهو يدعو من يعينه على هذا الأمر. قد يقدر مثله فيدعو. الدعاء لون من الطلب، إلا أن الطلب يختلف باختلاف الطالب والمطلوب منه. فالطالب إن كان أدنى من المطلوب منه لا يقال له فعل أمر. اغفر لي يا رب. هل نقال إن اغفر دي فعل أمر؟ لا، دي اسمه دعاء. فإذا كان فعل الأمر من الأدنى للأعلى يبقى لا تسميه فعل أمر، وإنما قل فعل إيه؟ دعاء. ولذلك لما نحب نشوف الطالب الذكي نقول له مثلا اعرب ما يأتي، رب اغفر لي، هيقول ربي منادى ومش عارف ايه وبتاع ويغفر. ان قال فعل امر يبقى نقول له ان انت ما انتش فاهم. انما الفاهم بقى يقول ايه؟ فعل دعاء. بقى ان كان الامر من الادنى للاعلى يبقى اسمه ايه؟ دعاء. وان كان من المساوي برضه ما نقولوش ده امر، ده التماس، اعمل لي الشيء الفلاني. وان كان بقى من الايه؟ من الاعلى للادنى، ده بقى هو ده اللي اسمه ايه؟ اسمه ده اللي اسمه امر. يبقى اذا الطالب ادنى او اعلى نشوف ايه الحكايه دي، دعاء او التماس او ايه؟ او امر. الدعوه اللي الانسان بيدعوها يبقى دليل على ان اسبابه عاجزه، يبقى المدعو هيكون ايه؟ اعلى منه علشان يكون عنده حل له. فان كان من مثله صح، وان برضه عجز مثله يبقى يدعو القادر الذي لا يعجز. يبقى يدعو من بقى؟ يبقى اكن الدعوه الحق اللي هي انك انت تدعي مين؟ تدعي الله، لان هو ده القادر على انفاذ مطلوبك، فلا يعجزه ايه؟ فلا يعجزه شيء. انما ان دعيت من لا يستطيع، اهي دي دعوه مش ما تنفعش. بده يقول ايه في دي بقى؟ بيقول اهو الذين يعبدون الاصنام لما يجوا يدعوهم بيدعوا من لا يضر ولا ايه؟ طب ده هو ما بيقدرش على نفسه، ده هو مثلا يجوا ينحتوه ويجيبوا الادوم كده ويعملوا في وبعدين ينكسر يعملوا له مسمار يسندوه، وبعدين ينقلوه من هنا لهنا. الله، ودي تنفع ازاي؟ يبقى اذا امدع الاصنام تبقى دي دعوه باطل ولا لا؟ لانها لا تسعفه في مطلوبه. يبقى لله دعوه الحق تكون لمين؟ للقادر على انفاذ مطلوبك. إن دعوت من لا يقدر على إنفاذ مطلوبك تبقى دعوة باطلة ولا لا؟ ولا نفعتش؟ بقى الذين يدعون من دون الله ينفعهم ولا يضروا ولا يعملوا أي حاجة، يبقوا دول دعوتهم باطلة ولا لا؟ يبقى الدعوة الحق هي أن تدعو الإيه؟ أن تدعو القادر له دعوة، تتوجه له دعوة الحق. والذين يدعون من دونه من المعبودات التانية لا يستجيبون لهم بشيء، يبقى دعوة باطل ولا لا؟ يبقى خاب في مقصوده وفي ايه؟ في مطلوبه. والذين يدعون من دونه
لا يستجيبون لهم بشيء، لأن هو ما سمعش حتى هيستجيب لإيه؟ طب افرض إنه سمع، لا ما يقدرش، الحكاية من بايظة من أولها. لا يستجيبون لهم بشيء، أراد الله أن يضرب مثلا بشيء محسن كلنا بنعمله. لا يستجيبون لهم إن دعوهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء. واحد عطشان وبعدين يجي عند حوض المية كده ويبسط ايده للمية يقول لها تعالي اسقيني، إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ الماء فاه ويستجيب له ويسقيه. المية تجاوبه ولا ما تجاوبه؟ كباسط كفيه إلى الماء، اسقيني يا مية، ليبلغ فاه وما هو ببالغ. المية لا هتستجيب وهيفضل ميت وعطشان ويبقى ايه؟ سأل من لا يقدر على أن يذهب إليه بالله. نعم. إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه. وأهو بقى خد من دي بقى، يبقى دعاء الكافرين الباطل ده في ضلال ولا لا؟ أيوة في ضلال وفي متاع. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. السجود كما نعرفه حركة من حركات الصلاة، والصلاة وقفة العبد بين يدي ربه بعد ندائه له. فالسجود إذن حركة من حركات الصلاة، لأن الصلاة أقوال وأفعال مبتدئة بالتكبير مختتمة بشرائطها المخصوصة. السجود هذه الحركة هي أبرز خضوع في حركات الصلاة لله. ليه؟ لأن السجود وضع الأعلى في مستوى الأدنى، مستوى الرجل. شوف بقى ولذلك الإنسان يقول لك ما ترفعش رأسك علي. يعني إيه ما ترفعش رأسك علي؟ يعني ما تتعلاش علي. يبقى إذن رفع الرأس معناها تعالي. طب وخفضه؟ بنخفضها مرة بالركوع وبعدين نروح بالإيه؟ بالسجود. يبقى السجود ده إيه؟ أبرز حركة تبين منتهى الخضوع لله. فإذا قال الله إن لله يسجد من في السماوات والأرض، يبقى معناه إيه؟ إن ما اتسعش ظنك على إنه سجود كده وهو، فليتسع ظنك على أنه منتهى الخضوع والذلة للآمر. لأن هم من أول الأمر كده فيه أشياء لا اختيار لها، خاضعة خاضعة. طب واللي بيستجيبوا وزي المسخرات، طب واللي ما بيستجيبش زي الكافر، نقوم نقول له لو استقصيت المسألة بدقة الفهم لوجدت له خضوع أيضا. إزاي؟ أم قال لك لأن الكافر المتمرد فيه إرادته المسيطرة على جوارحه، إنما بقية أبعاضه مسخرة ذلك، بدليل إنها القلب مش كل حاجة بتنفذ الإيه؟ الأوامر. إيه المتمرد؟ ثم هبه متمردا في بعض تصرفاته، ألا يوجد له خضوع فيما لا اختيار له فيه؟ حين يريد الله أن يمرضه يقدر إيه؟ خضوع. يريد الله أن يصيبه بمصيبة، خضوع. يريد الله يوقف قلبه ما يقدرش يشغله، يريد الله يوقف رئته ما يقدرش يشغله. الله إذن ففيه مظهرية إيه؟ والذي تعود التمرد على الله عبادة نقول له ما دام أنت متعود كده التمرد وعندك ضرب عليه، لا تمرد على مرادات الحق منك فيما لا اختيار لك فيه. هو عايز يمرضك تقول له لا مانيش مرضان، ما بتقدرش تقولها، تبقى ده تسخير ولا لا؟ وخضوع ولا لا؟ فأنت متمرد في ناحية الله أطلق لك فيها التمرد وهي ناحية المختارات، وغير المختارات
مالكش فيها مالكش فيها. تبقى برضه خاضع ولا مش خاضع؟ يبقى انت ما تمردتش بالكفر الا بما اوسع الله لك فيه من الاختيار، والا لو كنت عايز محكوم بالقدره ما تقدرش، بدليل ان 99% منك مقهور و1% شويه اختيارات. تبقى اذا فيه تسخير ولا ما فيش تسخير؟ فيه قهر ولا ما فيش قهر؟ ده بالعكس، ده خضوعك في بعض الاحيان وانت متمرد في البعض الاخر، ده منتهى الايه؟ منتهى العظمه، لان ذوك هو ساجد دائما وكل حاجه فيه كويسه كويسه وكده، انما انت متعود انك تتمرد. لا اتمرد فيني بقى، ما يتمردش فيني، يبقى دي منتهى الخضوع ولا لا؟ منتهى الخضوع. من في السماوات والارض، ما قالش ما في السماوات وما في الارض، لان ما دام في سجود وما دام في ضغط عليه يبقى منتهى العقل قوي، يبقى عاملها معامله ايه؟ العقلاء، طوعا او كرها. قالتا اتينا طائعين، الحاجه اللي مش مغرى قالتا اتينا ايه؟ طائعين. او كرها زي ما بيحدث للكافر، يكره الحاجه تقع به، ما كرهها ما دفعكش، اختيارك ما دخلش فيه دي خلاص. وظلالهم برضو ايه؟ بتسجد بالغدو والاصال. الظلال انت نسمع كده نقول لك ده فلان يتبع فلانا كما يتبعه ايه؟ ظله، يعني ما يقدرش يتأبع عنه، لازم الظل بتاعه تبع لحركته، مش كده؟ فلان يتبع فلان ويقدر كما يتبعه ايه؟ الله. فأكن الظلال اللي هي انت اللي بتحركها وتعملها دي خاضعه لمين؟ ليه؟ لأن صاحب الظلال خاضع لله. تبقى الظل نفسه خاضع لمين؟ خاضع لله. اوعى تفتكر انه خاضع لحركتك برضه، لا. الحق سبحانه وتعالى بده يدينا الصوره الواضحه اللي الكل شايفها، ولذلك يحددها بحتتين: بالغدو والاصال. اشمعنى الغدو والاصال؟ الغدو جمع غداء اللي هو اول النهار، والاصال بعد العصر للمغرب. تعال بقى كده اقف الصبح وشوف ظلك، تلتفت ظلك ايه؟ طويل. كل الشمس ما تقرب منك يصغر الظل، كل ما تقرب من الزوال يتضاءل الظل الى ان يتلاشى الظل في ذاتك، ما تلاقيش لك ظل. ما الشمس تبقى كده، يبقى ابرز ما يكون تمايل الظل بتمايلة امتى؟ الصبح. وامتى؟ العصر. لان كل الشمس ما تكون بعيده عنك يبقى ظلك ايه؟ ظلك كبير. ده ما يبقى واضح للكل ده ولا لا؟ وظلالهم بالغدو والايه؟ والاصال. قل سؤال، امر من الله ان يقول الرسول للقوم الكافرين: قل من رب السماوات والارض. في ايات: ولئن سالتهم اللي خلقكم من يقولوا الله، اللي خلق السماء والارض يقولوا الله. طيب ما دام الله، ايه اللي جرى؟ ايه اللي حصل بقى بعد كده ما دام هو ايه الله؟ هنا هيخليه هو اللي يقول: قل من رب السماوات والارض. ما هيقولوش الله، انت اللي تقول قل الله. اشمعنى تخالف الدين؟ طب ما تسيبهم هم يقولوا، ده لما يقولوا تبقى الحجه ايه؟ تبقى الحجه اقوى. قال لك لا، ده دي اقوى. ازاي اقوى؟ ازاي؟ قال لك تيجي مثلا الولد زعلان من اخوه الكبير مثلا وعمال مش شاحن وياه، تقوم انت بدك يعني تفهمه ان اخوك الكبير له فضل عليه. يقول له: تعالى يا ولد، مين اللي جاب لك البدله دي؟ الواد يقعد بقى ازاي يبقى جايب له، يحتار في اخوك، مش كده؟ مكسوف لدرجه ان هو ما قدرش يقول، ان حكش اللي جاب لك البدله دي مين؟ يقوم الواد يتلبخ، يقوم يقول له: اخوك. يبقى هو اللي يقول. فقال لهم: قل من رب السماوات والارض. هيتلبخوا. ساعة ما يتلبخوا قول لهم الله. تمام زي حكاية اخوك. قل من رب السماوات والارض، لان في ساعات يملك المسؤول نفسه فيجيب ولو اجابه متهافته، ومره يخجل
من الجواب، ما يقدرش حتى يجاوب. قام قال له اسعفه بقى، اسعفه انت، مش قادر يقول، مستحي يقول، قولها له انت. قل من رب السماوات والارض، قولها انت بقى، قل الله زي اخوك. قل افاتخذتم من دونه اولياء. طب انت بتنكر عليهم، ده لازم يكونوا هم مقرين. هم قال لك هم مقرين قوي، لو كان كده قال كانوا يقولوا حاجه تانية، ما لقوش حاجه تانية، ما يلاقوش حاجه تانية يقولوها، هيقولوا ايه؟ والسماء والارض دي هم اللي خلقوه، ما لقوه، ما قالوش، ولا قالوا الاصنام خلقتها، ما قدروش يقولوه. فهو قالها لهم، قال لهم الله. خلاص انتهت المساله. يقول لهم بقى تعالوا بقى، يبقى ربنا اللي خلقه وبعدين تتخذوا من دونه؟ لا، اهي دي بايخه منكم. قل الله، قل افاتخذتم من دونه اولياء لا يملكون لانفسهم، مش لكم. والذي لا يملك الشيء لنفسه كيف يملكه لغيره؟ لا يملكون لانفسهم نفعا ولا ضرا. طيب الله، طب لا يملكون لانفسهم نفعا انما ما يملكوش نفسه ضرا ازاي؟ اما قال لك حتى لما يحب ينتحر ما يعرفش. قل بعد كده بقى هيبقى قل من رب السماوات والارض، جاوب انت. وبعدين ايه هيقول ايه تاني؟ قل افاتخذتم من دونه اولياء لا يملكون لانفسهم نفعا ولا ايه ولا ضرا. وبعدين انقلهم بقى تانية، قول لهم احنا هنجيب لكم اشياء الكل مجمع على الجواب عليها. هل يستوي الاعمى والبصير؟ ام هل تستوي الظلمات والنور؟ ام جعلوا لله شركاء؟ ساعة ما تشوف اعرف ان فيها اضراب انتقالي. تقول بل جعلوا لله ايه شركاء، بس بتنكرهم بالاستفهام. ام جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. لو كانوا الشركاء اللي اتخذوهم خلقوا حاجه كده كان يبقى لهم شبهه، يقولوا والله اصلهم خلقوا لنا الشيء الفلاني. هل حد منهم خلق حاجه يعني زي ما خلق ربنا عشان تعملوا بينهم يعني مقارنه، ولا تختاروهم على الله؟ ام جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. يعني ده خلق وده ايه وده خلق، يبقى رحنا لواحد من الخالقين. قل الله خالق كل شيء، محدش له خلق، وهو الواحد القهار. يجي في آية تانية يدي مذكرة تفسيرية لدي: إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا. هم ما خلقوش قبل كده، يمكن ما خلقوش، هم عندهم قدرة الخلق إنما ما حبوش يخلقوا، ما جاش في بالهم يا سيدي يخلقوا. فقال لك لن، حتى لو نبهناهم نقول لهم انتوا ما تعرفوش تخلقوا مش هيخلقوا بعدين. يبقى مش نفي بس للايه، لان نفي الماضي لا يستلزم العجز لجواز انه يقدر فلم يفعل، فبيجي فيه التحدي. قال لك لن يخلقوا ذبابا، انا دي بتحداهم، يبقى جاي للمستقبل اهو، يبقى الماضي ما مش هنتكلم فيه. لن يخلقوا ذبابا، وهم آلهة متعددة، مش الواحد منهم ما يقدرش يخلق ذباب. ولو اجتمعوا له، عملوا ايه؟ عصبة، عملوا مؤتمر. مش كده يا ريت ما يخلقوا ولا ما يقدروش يخلقوا. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه. الذباب الضعيف دي لما يجي على الصحن العسل وانت بتاكل كده منه ويروح حاطط عليه وواخد على رجله ولا على جناحه ايه شويه عسل، خدهم من الطبق بتاعك، ان كنت فتوى بقى رجع شويه العسل دول منه. ده ان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه، ضعف الطالب والمطلوب. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها. أنزل من السماء أي من جهة العلو، لأن الماء مش نازلة جاية من السماء، جاية من جهة الإيه؟ العلو، لأن الماء بتتبخر وبعدين تتعمل سحاب وبعدين يتراكم على بعض وبعدين يصادف منطقة باردة ويروح إيه؟ ينزل. أنزل من السماء إيه؟ ماء
فسالت أودية بقدرها. الأودية جمع وادي، والوادي هو المنخفض بين جبلين. منخفض بين الجبلين، ساعة المطر ما ينزل على الجبال يقوم ينزل في الايه؟ في الوادي، يقوم الوادي يسيل بالايه؟ بالمية، وكل وادي يسيل على قد ايه؟ على قد اتساعه. فسالت أودية بقدرها، أي بقدر اتساعها. كلام على الأول. وليه قال فسالت أودية بقدرها؟ لأنه بده يديني النافع. لو سالت الأودية بفوق قدرها وبفوق اتساعها يبقى زي الطوفان، يبقى يجي يخرب ويدمر. فهو بيقول أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدر الإيه؟ الأودية. هو مثلا لما كان بيجي الفيضان النيل، لما يجي على قد الشق بتاع النيل ده يمشي ماشي، انما لما يبتدي ايه لا يروح مخرب بقى واخد القرى واخد الدنيا ودي. يبقى كلمه فسالت أودية اي سالت بالماء أودية بقدرها، ازيد من قدرها يبقى مخرب. وهو عايز يضرب المثل للي ينفع الناس، هيجي في الاخر يقول ايه اللي ينفع الايه؟ الناس. اما ما ينفع الناس فايه؟ وما ينفع الناس يبقى لازم يكون بايه؟ بقدره. ان كان زايد يبقى مش هينفع الناس، بل ايه؟ بل هيضرها. انزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها. اللي شاف المنظر ده يقوم يلاقي السيل ساعة ما ينزل يكنس كل القش والوساخة والقذورات والمش عارف الايه والاشياء دي، ويروح منزلها في الايه؟ في المطر. يكنس ساعة ما يكنسها الاشياء المكنوسة دي تتعمل رغوة كده على الرغوة دي تفضل عالية على الايه؟ على المية. وبعدين برور المية تطرد الرغوة هنا والرغوة هنا وتيجي على الايه؟ على الجوانب، والماء يفضل ايه؟ يفضل صافي. انزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا. الزبد اللي احنا بنسميه الايه؟ الرغوة دي زبدا رابيا، يعني عالي على طب مالها دي؟ قال لك هذا مثل يدركه أهل البادية. مثل يدركه أهل البادية. ليه؟ لأنها جبال ووديان ومش عارف إيه، والمطر ينزل وجاب مش عارف يدركه. إنما أهل الحضر ما يدركوش، فجاب لأهل الحضر حاجة تناسبهم. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. الأمم الحضرية بقى اللي بتصنع ساعة ما تروح عند الحداد كده وهو بيعمل، ولا مصنع الحديد ولا بتاع ولا أي حاجة، تلتفت تلاقي الحديد اللي بيدخل عايزين نصف الحديد وناخد الإيه؟ الصلبية بتاعته. يقوم كل العناصر اللي هي تضعف الحديد تطلع بره، اسمها زبد. دي اهي دي زي زبد مين؟ زي زبد الميه. زبد الميه يروح يبقى هباء، وبعدين الميه تفضل صافيه ننتفع به. كذلك الحديد لما تحطه في النار، بتحطه في النار ليه؟ علشان انت عايز تحط الذهب في النار عشان تخلصه من العناصر، عايز تخليه القيراط 4 وايه؟ 24. ولا مثلا تبقى انت تحط العنصر اللي يخليه متماسك تخليه 23 18، تبقى انت بتحطه الاول في النار عشان تطهره من ايه؟ من الشوائب اللي هي فيه. او عايز مثلا تعمل مثلا سيف، عايز السيف ده لازم يكون ماضي وصلبه كويس ومش عارف، لازم تحطه تطلع منه الايه؟ الخبث اللي احنا كنا نسميه زمان خراء الحديد، يطلع كده. يبقى ربنا ضرب مثل لمين؟ لاهل ايه؟ الباديه في الايه؟ المي. ربنا ينزلها من السماء تنزل على الوديان، وحمل القش وحمل الزبد، والزبد يفضل على الوش كده يعلو كده عليه، وبعدين يتركن على الجنب كده. زي انت ما بتشوف في البحر تلتفت تلاقي مثلا النفايات والاشياء اللي بترميها المراكب والقاذورات وبتاع، الموج تنه يعمل فيها كده لحد ما ايه؟ ما ينزلها. يبقى ضرب مثل للباديه وضرب مثل لمين؟ الحضر. الحضر ايه؟ الصناعه دي عشان ودي صناعه.
فبيقول ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية، يعني نجيب ايه؟ حلقان، ونجيب مش عارف كردان، ونجيب خواتم، او متاع، اللي هنعمل سيف، هنعمل مثلا فأس، هنعمل قدوم، هنعمل منشار، هنعمل اي حاجه، زبد مثله. طيب اذا اخراج الزبد بنطلع الشيء الضار ونبقي مين؟ الشيء النافع. بعد الميه ما الزبد بتاعها يضيع يبقى ننتفع به، وبعد الحديد او النحاس او الذهب ما نحطه في النار ونفتنه زي ما هو فتنه، يعني انك انت تخلي النار تغلي، تقوم تطلع الزبد ده، وبعدين ناخد ده ننتفع ايه بيه. فضرب مثلين، مثل للبدو ومثل لاهل الحضر في الايه؟ في الصناعه. طب والمثل ده جاي ليه؟ قال لك اهو ربنا يقول كذلك يضرب الله الحق والباطل، اما الزبد فيذهب جفاء واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض. يبقى اذا الحق والباطل ربنا ضرب لهم مثل بالماء ينزل في الوديان وحامل الغثاء، والحامل الغثاء والغثاء يذهب وبعدين يفضل الايه؟ الميه. ومثل للحديد لما نحطه في النار يطلع كل الايه؟ الاشياء الشوائب اللي هي فيه، ويبقى النافع هو الذي يبقى. كذلك يضرب الله الامثال، المثل للحق وللايه؟ وللباطل. اما الزبد فيذهب واما ما ينفع الناس فيمكث في الايه؟ فيمكث في الارض. فاما الزبد فيذهب جفاء، جفاء يعني مطرود من الجفوه، يعني فلان جفا فلان، يعني بعدوا عنه. واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض. كذلك يضرب الله الامثال. الامثال الحق والباطل امور معنويه، ربنا يضربها بمثل ايه؟ بمثل حسي بنشوفه قدامنا. ليه؟ علشان لما تيجي تشوف ان ظلم يستشري ويعلو ويطمس الحق، قول له ملوش دوام، بعد شويه كده الزبد ايه؟ هيروح، واللي ينفع الناس هو اللي ايه؟ يمكث في الارض. انزل من السماء ماء فسالت اوديه بقدرها. السيل هو تتابع الذرات، وقالوا سال الشيء يعني ايه؟ ذرته ايه؟ متتابعه. فسالت اوديه بقدرها فاحتمل السيل زبدا، اللي هو الغثاء اللي عليه، رابيه عالي على. ومما يوقدون، ادي النقله الثانيه مثل ثاني، ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حليه او متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، يعني مثل الحق والايه؟ والباطل. فاما الزبد فيذهب جفاء واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض. كذلك يضرب الله الامثال. للذين استجابوا لربهم الحسنى. الرب الذي خلق من عدم وأمد من عدم وأوجد لك مقومات حياتك واستبقاء نوعك بالأزواج والتكاثر، ده كل ده إذا دعاك لشيء فاعلم أن ما يطلبه منك متمم لصالحك الذي بدأه بإيجاد كل شيء لك. يبقى زي ما عمل لك هيعمل لك ايه؟ التاني. فالذي يستجيب يبقى له الايه؟ له الحسنى. لكن الحق سبحانه وتعالى يجعل الدنيا مزرعة للآخرة، ويجعل الدنيا عشان إذا جاءت الآخرة، الدنيا أنت موكول فيها إلى أسبابك، ولكن في الآخرة أنت موكول للمسبب. يقول شوف بقى، لما كنت معتمد على أسباب كنت بتزرع وتقلع وبعدين تطبخ وتطهي وتاكل وتعجن وتخبز ومش عارف ايه، لانني وكلتك لاسبابي. وستختلف حياتك شظفا وترفا بقدرتك على الاسباب. فاذا ما استجبت لي واتبعت منهجي تنتقل الى حياه اخرى الاسباب مش موجوده، المسبب، بحيث إذا خطر ببالك الشيء تجده أمامك. يبقى بده يديك الفرق بين أن يكلك إلى سبب ولو أنه هو اللي خلقه، وبين أن يكلك إلى ذاته. يبقى الموكول إلى الذات شيء، والموكول للصفات شيء آخر. الموكول للذات باقي ببقاء الذات، ولذلك لما يجي يقول لك أولئك هم في رحمة الله،
يقوموا يفسروها بجنة الله. صح، ما فيش مانع، ما الجنة من الرحمة، بس ليه ما قالش في الجنة؟ قال لك لأن الجنة باقية بإبقاء الله لها، ولكن رحمة الله باقية ببقاء الله. للذين استجابوا لربهم الحسنى، وهيقول الحسنى وبعدين يتكلم في آية تانية الحسنى والزيادة كمان. الحسنى يعني الحاجة الأحسن. طب الأحسن خلق لك أسباب، لكن بتكدح ولا لأ؟ بيكدح وبيتعب وبيعرق، لكن في الآخرة هتجي لك بلا إيه؟ بلا كدح وبلا إيه؟ تبقى دي أحسن ولا مش أحسن؟ هب أن الدنيا ارتقت. يقول لك مثلا لما نروح في البلاد الراقيه كده ويقعد في الاوضه يقول لك التك هنا هينزل لك الشاي، التك هنا هينزل لك القهوه، ويمكن بعدين بقى نتك كده يجينا طبيخ، يجينا الباميه اللي انا عايزها، نجيب الملوخيه ممكن. انما ناس بيحضروها ليه؟ مش كده؟ يعني عمليه بقى. لكن قول لي بقى، هل اذا ارتقت الدنيا مهما ارتقت اتصل الى ان يوجد شيء بخاطرك فتجدك امامك؟ اهي اللي مش ممكن، مش هتحصل بقى دي، اهي اللي هتكون هناك بقى. نعم. للذين استجابوا لربهم الحسنى. الحسنى دي في المؤنث افعل تفضيل، في المذكر يقول حسن وايه واحسن، وفي المؤنثه ايه حسنه وايه وحسنى. والذين لم يستجيبوا له يبقى المقابل معروف. والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. كل اللي في الأرض له عشان يفتدي مما هو فيه، يقول خذوه وادوني يعتقوني، ما يمكنش. أولئك لهم سوء الحساب، لأن الحساب يترتب عليه مرة خير ومرة شر. سوء الحساب ومأواهم جهنم نتيجة لسوء الحساب وبئس المهاد. بئس المهاد، أم قال لك اشمعنى يعني المهاد ده؟ المهاد ده فراش الطفل، اشمعنى جاب بئس المهاد؟ كأنه هو لن يستطيع أن يتصرف في لما يدخل في النار كما لا يستطيع أن يتصرف الطفل في مهاده. مسألة مش يمكن لو عنده شوية قوة ولا بتاع يسيب. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق، هذا المؤمن الذي أنزل إليك من ربك الحق الذي يعلم هذه القضية كمن هو أعمى. شوف جاب هنا علم وجاب هنا إيه؟ أعمى. ليه؟ لأن الآيات الدالة على القدرة المرئيات. كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب، أولو العقول. أولو الألباب دول بقى الذين يوفون بعهد الله. ساعة ما آمن، الإيمان عهد بينك وبين الله. ساعة تقول لا إله إلا الله عهد بأنك لا تعبد غير الله، وعهد أنك لا تخضع إلا لله، وعهد أن لا تتقرب إلا لله، وعهد أن لا تنذر إلا لله. يبقى كل حاجة ده العهد الإيه؟ العهد الإيماني. الذين يوفون بعهد الله ثم يتفرعوا من الوفاء بعهد الله الأول اللي هي القمة العقدية. كل عهد يقطع سواء كان بالنسبة لله أو بالنسبة إلى خلق الله. يوفون بعهد الله، لأن الناشئ من عهد الله زي عهد الله. عهد الله الإيمان، وبعدين الإيمان نزل الله منهج. ساعة ما ربنا ينزل منهج، إن كنت أمنت بالله هتأمن بمين؟ يبقى لما توفي بالمنهج تبقى وفيت بالعهد الأول ولا لا؟ تبقى وفيت بالعهد الأول. ولذلك منها عهد وتعاقد. كل التكليفات أو التكليفات البارزة القوية في حياة الناس ربنا يجيبها بصيغة البناء لما لم يسمى فاعله، البناء للمجهول. يعني يقول ايه؟ كتب عليكم القصاص في القتلى، كتب عليكم الايه؟ الصيام. الله،
كتب عليكم القتال وهو ايه؟ كلها كتب. من الذي كتب؟ الله هو اللي كتب. طب ليه ما يقولش ربنا كتب الحكايه دي؟ قال لك لا، كتب. ليه؟ أما قال لك لأن الله لم يكلف من لم يؤمن به، إنما كلف من آمن به. فساعة إيمانك تبقى اشتركت في الكتاب ده، أنت اللي دخلت نفسك في الحكاية بقى، مش إحنا. أنت حر في إنك أنت تؤمن أو لا تؤمن، إنما ساعة ما تؤمن يبقى أنت دخلت نفسك في الالتزام، يبقى تشاركت في الإيه؟ في الكتاب. ولذلك ما قالش كتبت بل كتب. كتب ليه؟ لأنه عهد بيني وبينك، والعهد لازم حاجتين اتنين. أنا ما كلفتش اللي مين؟ اللي ما امنش بيا، مسألة ماليش دعوه بيه، تكليف لك انت اللي امنت. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق، العهد المؤكد بالمواثيق. والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل. يصلون ما امر الله به ان يوصل. وربنا امر نوصل ايه؟ ام قال لك أول حاجة صلة الرحم. ويقول لك صلة الرحم يعني اللي يربطك به نسب. المؤمن الحق إذا سلسل الأنساب يبقى كل المؤمنين رحم، وكل المؤمنين رحم متداخل، لأن أنا هيبقى لي رحم 10، وكل واحد من ال10 دول له رحم، وله رحم كمان 10، خليهم 10، وكل واحد من ال10 له إيه؟ شوف الدوائر عمالة تعمل إزاي، تبقى تنتظم الكل ولا ما تنتظمش الكل. ولذلك الحق سبحانه وتعالى قال أنا الرحمن وهذه الرحم اشتققت لها اسما من اسم، فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل. معاويه كنا قصنا عنه قصه كده، انه جاء له حاجبه وقال له رجل بالباب يقول انه اخوك. الحاجب المعاويه ما يعرفش اخوات معاويه؟ قال له اولا تعرف اخوتي؟ قال هكذا يقول. ادخل. فلما دخل قالوا أي إخوتي أنت؟ قال أخوك من آدم. قال رحم مقطوعة والله لأكونن أول من وصلها. والفضيل بن عياض قابلوا جماعة جم يطلبوا منه حاجة، فقال لهم من أين أنتم؟ قالوا نحن من خراسان. قال اتقوا الله وكونوا من حيث شئتم. والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل. اول بقى اللي امر به ربنا ان يوصل الاهل الاول، وبعدين الاقرباء، وبعدين الدوائر الابعد فالايه؟ الابعد فالابعد، وبعدين مثلا الجار. كل دي ربنا سبحانه وتعالى عايز يعمل عمليه ايه؟ عمليه التحام بين الخلق ليستطرق النافع لغير النافع او القادر لغير القادر. وفيه بقى صلات تزدوج، يعني مثلا ان يكون من اقربائك وفقير، من اقربائك وفقير وجار. الله، يبقى كل حاجه كل ما تكون لها ايه؟ كل ما تكون لها اسباب اقوى يبقى ده الايه؟ يبقى ده الاولى. والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل. ولذلك يقول قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى. لما يكون كل واحد هيراعي الموده في القربى، في واحد ملوش قريب، كله له قريب، يبقى كله فيه خير. الموده في القربى الناس اللي قالوا قرباك انت في القرباك، ناس قالوا لا في قربى الايه؟ الرسول. قال طبعا لان الرسول اولى بالمؤمنين من انفسهم. ما دام الرسول اولى بالمؤمنين من انفسهم يبقى قرابه الرسول اولى من ايه؟ اولى من قرابتي انا. نعم. والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل ويخشون ربهم
ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم. الصبر ما هو الصبر؟ حبس النفس عن أن تذهب بها المكاره. المكروه اللي ينزل بالإنسان احبس نفسك أحسن المكروه ده يعمل إيه؟ يذهب بنفسك الإيمانية. ليه؟ قال لك لأن الأشياء اللي تحدث قسمين: قسم لك فيه دخل زي اللي ما ذاكرش وسقط. فإذا كان أنت ما ذاكرتش وسقطت يبقى أنت اللي إيه؟ أدي واحد. طيب حاجة أنا ماليش فيها دخل، مذاكر ومتجدعن وجه في يوم الامتحان وجاله صداع ولا مرض ولا بتاع ولا سيارة ضربته وهو رايح الامتحان ولا بتاع، أهي دي مش شغلته بقى. يقول لازم مجريها علي أحكم مني. لازم لها إيه؟ لازم لها حكمة. يبقى لازم تصبر. بس الصبر له مظاهر متعددة. في واحد يصبر علشان يقول ما أجلده، يا أخي ده ما تهزش للمصيبة، ده وقف كده زي ما يكونش عنده مش عارف إيه، يعني عايز يمدع عند الناس بأن عزيمته إيه. طيب أدي واحد، يبقى ده مش الصبر المطلوب. أنا عايزين صبر ابتغاء، يصبر ابتغاء وجه الله. قال إن دي حكمة من الله، إن كنت مقصرا في سبب يبقى ربنا عمل كده عشان الجدع، ما كنتش مقصر يبقى له حكمة عندني، عايز يأجلني لشيء آخر، عايز يأخرني لنفع أعم. يبقى الصبر ابتغاء ليه؟ وجه الله. لكن الصبر عشان تبقى راجل يعني جلد والأحداث ما نالتش منك، أو صبر لتجلد للشامتين عشان الحساد ما يشمتوش فيك، وتجلدي للشامتين أريهم أني لريب الدهر لا إيه؟ لا أتزعزعه. ما هو قال كده وتجلدي للشامتين. قام اللي قاعد قال له وإذا المنيات أنشبت أظفارها ألفيت كل تميمة لا تنفع. تجلد ولا ما تتجلدش، المرض جاي يعني زاحف. وإلى لقاء آخر إن شاء الله.